السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة هنتكلم عن الأكياس الحرارية وازاي نستخدمها وازاي نتجنب سوء استخدامها. أول حاجة بنستخدم الأكياس تكون سميكة. يعني ايه سميكة؟ يعني اجي امسكها كده الاقيها سميكة مش رقيقة، سميكة. طيب، تاني حاجة يكون مرسوم عليها الشوكة والايه والكوب، يعني معناها ان هي صالحة للاستخدام الغذائي. تمام. طيب، لما اجي بقى احط الخضار او اللحوم فيها واقفلها، ادخلها على درجة حرارة كام؟ اقل، يعني اكتر درجة 150 ل 160 بالكتير قوي، بالكتير قوي. لازم تكون اقل من 180 درجة مئوية. واضح كده؟ علشان يعني لما بنيجي نستخدمها وما يكونش فيها المواصفات دي اللي انا قلت عليها دي، بينتقل بعض المواد من الاكياس اللي هي اللي بنسوي فيها الخضروات واللحوم، بتنتقل للطعام اللي بيتسوى فيه. فلازم نتجنب بالثلاث حاجات اللي انا قلت عليهم دول. يا رب اكون فدتكم. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.